السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنركب في بيجو كابورليه 307 شاشة أندرويد. ده الفريم الأصلي. بنبتدي نطلع الفريم الأصلي، الهوايات طبعا بتطلع، وفي مفتاح أهو، مفتاح اللوك ومفتاح الانتظار ومفتاح تسخين الإزاز. تمام اهو، بنبتدي نطلع كده المفتاح اهو. حتى الفيش هنا في العربية دي مختلفة، والانتظار برضه مختلف. كل حاجة مختلفة عن التانية، كل عربية مختلفة عن التانية، كل عربية ولها شغلها. يعني بص شوف المفتاح بيطلع ازاي اهو. ده الانتظار، هو مش بيطلع من هنا، مش بيتزق من ورا لقدام، لا اهو كده احنا دخلنا على مفتاح انتظار اهو. مفتاح انتظار مش بيتزق من ورا لقدام، ليه لسان في الجناب من قدام، بتدوس عليها بمعلقة اهو. في بصوا اهو، لسان في الجنب من قدام، تدوس على اللسان يطلع معاك المفتاح، يتزح للخلف للورا اهو. طلع المفتاح تمام زي ما انتم شايفين كده، كله اتفك من فوق لتحت لغاية الكونسولة تحت اهو. نشوف شكل الشاشة بقى بعد ما تركب، هيبقى منظرها ايه. اهي ده الشاشة اهي. هنبتدي نركب الشاشة كده. انا بشوف الوصلات، لان طبعا السلوك اللي شال الكاسيت القديمة قبل ما يجيني قاصص السلوك كلها، قاصص الضفيرة كمان. فهي بصراحة تعبتني، لأن الضفيرة مقصوصة، والعربيات دي بيبقى الضفيرة بتاعتها كتيرة، عشان ليها شاشة أعطال قدام على الطابلو، فالكاسيت بيبقى عليه شاشة أعطال، أو الكاسيت بيظهر على الشاشة اللي قدام على الطابلو. فطبعا ليها وصلات، فوصلاتها كتير الشاشة. طبعا قعدتلي بتاع ساعة عشان أظبطها وأرجعها زي ما كانت اهو. واحنا ركبنا الشاشة ونركب الفريم بتاع الكونسولة عليها زي ما انتم شايفين كده اهو. اهو كده احنا ركبنا الشاشة. انا بحاول ما اطولش عليكم في فيديو عشان يبقى بنقول المفيد وبسرعة. تمام اهو كده احنا بنركب الحلية بتاعة الفتيس، وادي الطفاية برجعها مكانها. يعني الشاشة بتيجي معاها فريم او الفريم لوحده. كل عربية زي ما قلنا قبل كده لها فريمها تركب عليه الشاشة بتاعتها. يعني ديت جاية الفريم لوحده والشاشة لوحدها. طبعا احنا ركبنا الفريم في الشاشة، وركبنا مفاتيح الانتظار ومفتاح اللوك والهوايات في الفريم الجديد. طبعا انا حاولت اقصر في الفيديو عشان خاطر ما نطولش عليكم. وده الشكل النهائي زي شايفين اهو. ده الشكل النهائي للشاشة مع الكونسولة، كل ده بيتفك وبيرجع تاني اهو، ومفتاح الانتظار راكب وكل حاجة ركبت زي ما كانها، كأن الشاشة نازلة فيها اهو. ده السمز اللي تختاره يبقى شغال معاك، والايقونات بتاعته زي الموبايل بالظبط. ده احلى حاجة في الشاشات الحديثة بقى. الأقدم من كده مفيهاش السمزات، لكن الحديثة دلوقتي اللي هي السنة اللي فاتت والسنة دي فيها سمزات زي ما انتوا شايفين كده. سمزات زي الموبايل بالظبط. السمز اللي عجبك
تشغله، وممكن تعمله تحديث السيمز وتنزل زي ما انت عايز سيمزات تاني. يعني هي نازلة فيها سيمزين بس، ممكن تحدث ينزل لك سيمزات تاني. والشاشة دلوقتي بتتحدث زي الموبايل. في الأول ما كانتش بتتحدث الشاشة الأندرويد، دلوقتي بتتحدث زي الموبايل بالظبط. كده احنا مشغلين MP3، وده الأوكلايزر بتاعها ممتاز، وتظبط منه لو انت مركب ساوند سيستم، تظبط منه الصوت. ولو مش عاجبك الصوت بتاعه ممكن تركب زيرو باور، لو مركب ساوند كامل تركب زيرو باور مع الشاشة دي، هيظبط معاك الصوت. تمام اهو. كده انا بظبط الصوت، طبعا انا لغي الصوت عشان حوار النشر اهو. كده انا بظبط. وفي صدى صوت، الشاشة فيها صدى صوت بتديك اللي هو سراوند، يعني تديك صوت محيطي. تمام اهو. اللي انا بطلع وانزل فيه ده هو ده صدى الصوت، عشان في ناس بتحب موضوع صدى الصوت شوية ده. بس طبعا مش زي ال6600 طبعا البيونير، يعني ده حاجة سراوند كده، حاجة في الشياكة تديك صوت محيطي، غير صدى الصوت بتاع الكاستات اللي هي البيونير. تمام كده احنا شفنا السمزات وشفنا الايكولايزر وشفنا اهو. كده احنا بص ندوس هنا يظهر لك MP3 اللي هو في الفلاشة. تمام. وهنا البلوتوث بقى، خش على البلوتوث. تمام. ده شكل الايقونات مع السيمز اهو. خش على البلوتوث، تدوس هنا، تدوس على السهم اللي نازل لتحت ده، يحمل لك الاسامي. بس هو بيديك اذن من الموبايل، لازم تاخد بالك ان يبعت لك رسالة الموبايل يقول لك السماح ولا مش سماح. تقول له طبعا على الموبايل، تديله اوكي ان سماح ان تنقل الاسامي اهو. هدوس هنا تنزل الاسامي على طول وقتي، تروح نازلة اهي. شايفين الاندرويد بسرعة ازاي؟ شايفين السرعة في التنزيل؟ والصادر والواد والمستلم برضك ينزل طالما عطيتله سماح بقيمة الهاتف، تنزل على طول اهو. شايفين بيعدي ازاي بسرعة؟ دي الأسامي بتنزل على الشاشة، بس بمجرد انك تقفل البلوتوث بتروح الأسامي. مش معنى ان انت نزلت الأسامي على الشاشة يبقى كده ثبتت عليه، لأ، هي ما بتثبتش. هي طالما انت عطيته السماح، كل ما تيجي تتصل بالبلوتوث ينزل هو الأسامي من نفسه. تقفل البلوتوث تروح الأسامي، عشان لو حد طبعا ركب غيرك العربية ما يشوفش الأسامي طبعا. فهمت قصة البلوتوث؟ زائد ان بيشغل MP3 البلوتوث، حاجة محترمة. وزي ما انتم شايفين الشاشة اهي، ده الفيديو شكل ممتاز ورائع جدا زي ما انتم شايفين اهو. الشاشة بتغير شكل العربية، ويا سلام بقى لما تكون بتاعة العربية او تكون جاية معاها الكامباس بتاع العربية، بيبان مواهب الشاشة فعلا. تمام. بنقلب اهو في الفيديوهات زي ما انت عايز، قلب في الفيديوهات براحتك اهو. ده طبعا دي كليبات 1080، هو بيقرا 1080 ما بيقراش ال 4K. نشوف كده الشاشة من بره. ده صاحب العربية اهي، طبعا صاحب العربية دوره جاي لسه. شايفين شكل الشاشة بقى بعد ما ركبت؟ في منتهى الجمال الشاشة مع الفريم. ركبنا الشاشة الاندرويد، رمات 2 جيجا مساحة 32 في بيجو كابورليه 307. معنا صاحب العربية استاذ ايهاب خليفة. استاذ ايهاب
اهلا بيك يا استاذ حماده. عامل ايه يا باشا؟ إيه الاخبار؟ الحمد لله. ايه رايك في الشاشه اللي ركبت دي؟ لا بصراحه ممتازه غيرت شكل التابلو. وفرقت جامد في العربيه وتسلم ايدك بجد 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 يعني. على الشغل اللي انت عملته في اقل من ربع ساعه. حبيبي يا الشاشه باشا. كانت راكبه وشغاله ممتاز بكل الاندرويد بتاعها وبكل امكانياتها شغاله. مبروك عليك. الله يبارك فيك يا حبيبي يا استاذ باشا. حماده. الله يبارك فيك. وده شكل الشاشه. وده شكل الشاشه بعد ما ركبت من الخارج اهو. انا بصور لكم الشاشه من بره اهو. شايفين شكلها؟ منتهى الجمال، مغيرة شكل العربية. وطبعا الفيديو غير الحقيقة. طبعا انت لما تشوف حاجة من بره في الفيديو غير لما تبقى قاعد في العربية وتشوف شكل الفيديو في الشاشة. حكاية بصراحة. شاشة رامات 2 جيجا ومساحة 32 في بيجو 307. تعالي توطي في الإضاءة اهو. خش على الفيديو، تختار USB لو انت حاطط فلاشة. منزل على مساحة الجهاز، تنزل براحتك اللي انت عايزه. بس يستحسن مساحة الجهاز تخليها للبرامج بس، وتجيب فلاشة مثلا فلاشة 32 جيجا وتحط عليها اللي انت عايزه بقى. MP3 وفيديو افلام. في اطفال نزل افلام كرتون 1080 بكسل براحتك. ولو ما لو في مثلا فيديو مثلا مش ماري عندك، امتداده مش ماري، بتنزل ميكس بلاير. ده بتشغل اي امتداد فيديو. واشوفكم في فيديو جديد.